ليه غيرتوا الطريق؟ في شي جاد؟ لا لا مدام فاضية دايما في شيء. ايه رفعت، بتعرفي اني بالشغل، قولي لي شو في بسرعة. شو في جاد؟ شو عم بصير؟ ولا يهمك مدام، بس معلش شوية اجراءات للامان. شو في جاد؟ ما تخافي مدام، السيارة مين مصفحة من هدول ورا. جاد؟ بسرعة. شو عم بصير؟ شو هيدا؟ مين اللي حقنا؟ مين هول العالم؟ مدام ما تقلقي، انا معك، ما تخافي. ما بقى تقلي ما في شيء بخوف. بسرعة. مدام وطي راسك، وطي راسك مدام بسرعة. الهليكوبتر اللي بدك تبعث لنا اياها مشان نطلع برات البلد. اكيد اهل الهيبة ما بيهون عليهم. سيادة العميد، العشاء خليه غدا، لانه الاستلام والتسليم بعد ساعة. السيارة عنا وبالحفظ والصون. ايه شو قررت؟ فواز بيجي وبيستلمها. يعني اي حركة غدر منك انا وسيادة النقيب رح نصير مليون شقفة. لا لا، هداك واحد غربت لي اخو صرماية واكل نصيبه. انا بحترمك على فكرة، وبحب قديش بتحب بلدك وتحب ناسك واهلك وتخاف عليهم، بدك تحميهم. 100% منتهية. الله يخليك. معناتها رح خلي حدا من زلمي يحاكي مديرة مكتبك ويسلمها السيارة. على راسي، تكرم عينك. تفضل سيادة العميد، معك سما. نعم سيدنا. الو، عم يرجع لك الخط. ليك انت بس قولي له جبل شيخ الجبل. تمام. يعطيك العافية سيادة العميد. العفو، خليها هي بادرة طيبة بيناتنا، الله معه. سيدنا انت مأكد انه فهمت الجملة وعرفت الكود؟ انت عم تحكي عن سما، مش ممكن ابدا تنسى شيء. بعت ال location لكل فرق المداهمة، طلعوا لي جماعة صافي من النظارة، خليك معي دايما على الخط إذا جد أي شيء. سيدي بلشوا يحملوا البضاعة، 3 مسلحين برا وما بعرف شو عدد المسلحين اللي جوا. انتوا بتروحوا من على اليمين، مجدوا عناصره من على اليسار، عندنا شغل كثير. ها معهم سلاح ولا لا؟ لا مو مبين معلم. أي حركة غريبة بتخبرني فورا، نحن على الطريق جايين لعندك. صافي ما تضيع وقت، خليني اشوف سما. مثل النار يا شباب، ها الكل ملقم، الكل جاهز. الله يحميكم يا شباب، يلا. وقلت لك نحن رجال وبنلتزم. وحده اللي بيرسم عدو سلطانك وعزمك وقت الحرب. حبك حياة. ما حدا عنده ثقة بانتصاراته بيرضى يمضي الوقت بدون ما يفتعل حرب ليكسب غنائمه. وقتها بتشوف قديش التفاوض سهل. القاعدة الوحيدة اللي ما تغيرت من لما نشأ هذا الكون لهلأ، البقاء للأقوى. ليش يا مولانا؟ تقدر تحلم تشوف سلسلة ظهرك وما تشوف الخط مفتوح قدامك. معناتها برأيي نأجل شرب فنجان القهوة ولا؟ بس يا سيدي مثل ما عم بقول لك، بتشوف الهويات بشكل شكلي وبتمشيه فورا. حاضر سيدي. لو ما اجيت بدي حاكيك لحتى تجي وشوفك. هلا جوا بنحكي. ريان، الشباب بيشوفوا شغلهم، شرف. نحن وقتنا مع دخلة العميد طلال على البلد. مشوا لسيادة العميد فورا. انا طالع سلم العميد طلال. لا لا ريان، ريان رح تنفجر قبل ما يلحقوا عناصر الحاجز يفتشوها. يلا يلا. هذا اكيد اكيد حدا بده انا بشي شغله اكيد. صباح الخير. اهلا شمس. داهي الله لا يحرم اهلك من هالذكاء. غليظة هالدقة من عند الصبح والله بعرف. بدي اطلب منكم طلب. هي البنت انعابت بعيبة امها يلي ما عرفتوا تربوها. بلاقي عندكم غاز سفري صغير؟ والله هذا الاختراع من لما صنفوه على الخدمات السياحية نحن نسيناه. ماشي الحال، معناتها اليوم بلا قهوة. شكرا كثير. نحن من شوي سوينا قهوة، بس إذا ما قلت لك تفضلي رح أطلع قليل ذوق، وإذا قلت لك تفضل كمان رح أطلع قليل ذوق. شو حلوانة؟ سمعيني عم اسمع. فحليها بمعرفتك. بنكتشف بالنهاية إنك قليل ذوق. تفضلي. نخلي الباب مفتوح. لا، اهم شيء تترك الباب مفتوح، لانه هي اللي راح تطلع الزير من البيت. معلم، توفى 7 عناصر، ما ضل غير عنصر. شو وضعه؟ بين الحياة والموت. تفضلي تفضلي. على فكرة انا رح فوت بس لانه باين عليكم اولاد عالم وناس. اهلا وسهلا، يا هلا، تفضلي. اهلا وسهلا، نورتي، يا هلا، اهلا وسهلا. اهلا وسهلا، يا هلا. لحالك ولا معك اهلك؟ اهلا وسهلا، يا هلا، نورتي. اهلا وسهلا. على فكرة اهلا وسهلا وحدة بتكفي. ها. بتعرفي كرهانة هالشلة اللي معي بالغرفة. اهلين يا صفاء، يا اهلا وسهلا، شو هالحلاوة هاي؟ فوتوا فوتوا، بنحكي جوا. فيني وفر على حالي مشاكل، بس ما حابة، لأنه أنا جوي المشاكل. لوين وصلتنا تخبيصاتكم سيادة المقدم؟ طب لسانك ريان. ليك ولا إذا مفكر كل الطالبات هون مثل الست الوالدة فبتكون كتير غلطان. ايدك نعم سيدي. إما محكمة ميدانية إذا طلع في شيء مدبر، أو تكفي خدمتك بالجيش الشعبي. اللحظة اللي بيطلبك فيها العميد سيف بتنخلق عنده خلقة. حدا مثلك ما بيتأمن على المسؤولية، مكانه مو عندي ولا حرف. أساساً بتعتبر حالك موقوف من هلأ. أي شيء بيعتازه برهوم من عناية بتتواصل معي فوراً وأنا متكفل بالباقي. امبارح كشفنا على آخر 5 اتصالات من هاتف المغدور. سحبنا الصورة الموجودة بسجلات النفوس وعرضناها على الجيران. معظمهم أكدوا أنه هذا الشخص كان يتردد كثير على بيت المغدورة. ريان مسك، احكي مع عمك، اسمعي صوته. حتى في صاحب محل شافه متوجه لمسرح الجريمة يوم الحادثة، إضافة لإفادة جارتهم اللي مقابلهم يلي أكدت أنه فات لعند المغدورة يوم الحادثة. العائدون من داعش هيروحوا فين؟ حتبقى ذكرى سوداء على دماغهم. احكم العالم بشرع الله، هذا هو يعني الرحمة. النار اللي بتتكلم عنها دي لو سيبناها تسرح. انت عايز تدخل جوه عمق داعش وتحرر واحد من رجالتنا. الله في ابوك ايديك. بتجيبوا اي حدا له صله بابو مصعب. بدي اياهم عايشين. راني كمان اني اخدها ومن غير ولا مليم. نحن بنعرف شو قلنا وشو علينا. كان السد متورطة بكل هالخراب. تحضيرات عم نشتغل على فيلم الهيبة، نفكر بشيء له علاقة برمضان. سوق السنة سوق مفتوح على كل الأعمال، هذا شيء إيجابي جيد جدا.